السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنحاولو نشتغلو على هاد اكزرسيس هو اكزرسيس 6 بالنسبة للترموديناميك استراتيجية. مزيان. دونك هاد الاكزرسيس اللي غنشتغلو عليه ديال كالوريمتري. ديجا اشتغلنا على اكزرسيس 5 وصلنا فيه، دابا غنشتغلو على اكزرسيس 6. دونك الفرق اللي بين هاد الاكزرسيس هذا وهاد الاكزرسيس هو ان هاد الاكزرسيس كيحتوي على لا ماس، كيحتوي على سوليد اورو. مزيان. اللي ديجا قلت لكم في الفيديو انه غالبا كيحطوا لكم سوليد اورو. كاينه حاله اخرى اللي هي غتصادفوها في الكالوريمتري، اللي هي تلاقاو الكلاص. هي شنو قلت لكم تلاقاو اما السوليد ولا لو، ولا تلاقاو لو ولا لو ولا الكلاص اورو. مهم راه في كنقول لكم لو يعني الكلاص راه هو غير شارجمون ديتا ديال لو، غير حاله من الماء، غير داك الماء في حاله ديال الكلاص. مزيان. هو خاصنا ندير واحد الحاجه. مزيان. كاين واحد التحول لواحد الحاجه. مزيان. دونك غنشتغل على التمرين هذا وغيكون كلشي ساهل باذن الله. مزيان. دونك انت غير حاول تتبع معايا في هذا الفيديو هذا وغيكون كلشي هيكون بخير. مزيان. الوغ نبداو. دونك عندنا واحد الكالوريمتري دو كويفر دو ماس ام. مزيان. اول حاجه الا كان عندك سورتو خاصه الا كان عندك التمرين ديال الكالوريمتري، حاول نرسم الكالوري، حاول نرسم ليا هاد التمرين. مزيان. دونك الكالوريمتري شنو كنعرفو عليها بحال هكا. مزيان. الى عندنا واحد الماده كنقول انا كتكون الماتيير، ولا كتكون واحد الماده عازله للحراره. مزيان. دونك فين كنضيفو واحد كيو، دونك هاد كيو هادا شنو غادي ميقدرش تجي توصل الماتيير ديالي. علاش؟ حيت هنا كاين واحد الماده عازله للحراره. مزيان. وهكا علاش كنسمو هاد الكالوريمتري واحد سيستيم ادياباتيك. علاش سيستيم ادياباتيك؟ حيت كيو اللي كاينه هنا، هاد الشرب هنا مكتشونجاش افيك لو ميليو اكستيريور. هذا هو الميليو اكستيريور. اكستيريور. مزيان. هاد الميليو اكستيريور اللي هو هذا مكتشونجاش فيه لا شالور اللي هي هادي. مزيان. دونك فهمنا واحد الحاجه. علاش؟ حيت كل ما تقدرش تدخل هنا وبطبيعه الحال ما تقدرش تخرج. كاين بلا جوج فتحات الاولى. دونك كنعاود هادشي باش اللي شو على جديد في الفيديو اللي جا شرح هادشي. هنا كيكون تيرمومتر، وهنا كيكون فتحه اخرى ديال اجدتور. مزيان. دونك كلشي مفهوم، كلشي واضح. مزيان. دابا غنمشيو هاد الماتير على شنو فيها. غنشوفو هاد الماتير الكالوريمتري هي هادي. مزيان. دونك عرفنا شنو كاين في الكالوريمتري. مزيان. دابا نقراو التمرين ديال الكالوريمتري دو كويفر. عندنا هاد الكالوريمتري ديال الكويفر، يعني مصنوعه من الكويفر، يعني المادة ديال الكويفر. مزيان. ماشي كاين عندنا واحد المورسو ديال الكويفر ولا واحد قال يقرا عندنا واحد لاماس ديال الكويفر. لا، ما عندناش واحد السوليد ديال الكويفر. لا، راه دو كويفر من كالوريمتري من الكويفر ماس ام 200 غرام. مزيان. هاد الكالوريمتري راه من الكويفر، ما عندناش واحد لاماس هنا. مزيان باش نفهموها صافي. عطونا لاماس ديالها، عطونا الكالوريمتري عطونا لاماس ديالها. شنو كنستنتجو؟ واحد الحاجه اللي كنستنتجوها شنو هي؟
هاد الحاجة اللي كنستنتجو هي أنه يعطينا لاماس ديالها وعطانا الكالوريمتري، عطانا لاماس ديالها في أي تمرين في الكالوريمتري يعطيك لاماس ديالها، فراه غيعطوك شالور ماسيف ديالها. هاي شالور ماسيف ديال الكويفر. تقول لي شوف، تقول لي ما كايناش لا شالور ماسيف ديال الكالوريمتري. هاد الكالوريمتري ملاش مصنوعة هي أصلا، مصنوعة من الكويفر، يعني خاصو يعطيك لا شالور ماسيف ديال الكويفر، سواء يعطيك شالور ماسيف ديال الكويفر واش يعطيك شالور ماسيف ديال الكالوريمتري، راه نفس الحاجة، حيت أصلا الكالوريمتري مصنوعة من الكويفر. مزيان، دونك هادشي خاصكم تفهموه نتوما صافي. مزيان، إبان مكتساوي هي 200 غرام. كونتيان M0، دونك هاد الكالوريمتري كيحتوي على لاماس، هي لاماس ديالو، هذا لو. مزيان، دائما ولا ديما أغلبية التمارين ديما الكالوريمتري كيبداو للناس كتكون عندهم الكالوريمتري بحال هكا، كيكون فيها لو كيكون يعني داك التومبيراتور ديالو هو التومبيراتور ديال الكالوريمتر. تبع مزيان، كيقول لك لا تومبيراتور تيتا انيسيال هي 13 سيليسيوس. مزيان، هنا ما عطيناش التومبيراتور تيتا ان ولا تيتا ان، مزيان ما عطيناش لينا ياك. المهم نكتبو على لاماس ديالو M0 اللي هي 100 غرام. مزيان، شنو هي الحاجة اللي باغي يوصل لك انايا؟ شنو هي اللي باغي يوصل لك؟ هو أنه بالنسبة للكالوريمتري كيكون عندنا لو ياك، هاد اللو هذا اللو كاينة التومبيراتور ديالو هو التومبيراتور ديال الكالوريمتري في الحالة البدئية. مثلا كتكون عندنا الكالوريمتري بحال هكا، نخترعها مثلا بحال هادي الكالوريمتري. مزيان، غادي نقراها مثلا ياك، هي هادي وكيكون فيها لو ياك، كيكون فيها لو على بالك هي كونتيان M0 ديالو. مزيان، هاهو إلا قلتلك التومبيراتور ديال الكالوريمتري راه عبر التومبيراتور ديال الماء فقط، يعني التومبيراتور ديال الماء راه هي التومبيراتور ديال الكالوريمتري صافي. إلا كان هاد الماء بارد، إلا كان الماء داخل بارد فراه على التومبيراتور ديال الحرارة ديال الكالوريمتري غتكون باردة صافي. يعني هادشي باش نوضح لكم المفاهيم ديالي. إلا كان هاد الماء سخون فراه طبيعة الحال هاد الكالوريمتري هي سخون، فهمتوا؟ يعني كان الماء عادي جدا في واحد الكونديسيونيس ما دايرينش، يعني ما بارد ما سخون عادي، فهاد الكالوريمتر تكون عادي، فهمتي؟ يعني التومبيراتور كاينة في ديال اللو هي التومبيراتور كاملة ديال الكالوريمتر صافي. دونك نتمنى انه هادشي فاتكم واحد شوية صافي، حيت هادشي يلا نمشيو للإكزيرسيس ديالنا. دونك اون بلونجاي دابا غنبلونجي، يعني غنخلطو هاد اللو هاد اللو اللي كاينة مع واحد المورسو ديال الكلاص ياك، دوماس الكلاص هذا والتيتا ديالو هي هادي. يعني لاحظتو معايا التيتا ديال الكلاص يعني ساليفا، وفي الحال بطبيعة الحال يعني التومبيراتور ديال الكلاص غتكون سالبة، غتكون 0.0 صافي. دابا قالك كالكولي التومبيراتور تاع إكيليبر. دابا السيستيم ديالنا شوف فيه لو زائد الكلاص صافي، هذا هو السيستيم ديالي، السيستيم اللي كاين في الكالوريمتري. مزيان، كاين الكلاص ولو. مزيان، نزيد هاد المورسو ديال الكلاص، ها هو اللوح انايا هنا غيكون هنا. مزيان،
البلاص لا ماس ديالو و طومبيراتور بلاص هي اش؟ هي ناقص 10 سيليسيوس ناقص 10 سيليسيوس. المهم منبانش داكشي ديال الوحدات ولكن غتكون فيهم دابا غنضرب فيهم دابا. شوف معايا مزيان شوف الوحدات نقول لي هو هنا غيكون الكلفين ولكن خاص يكون كيلوغرام. لاحظ معايا مزيان شنو ماسك اللي عاطينا. شوف شنو ماسك اللي عاطينا بالنسبه لنا. شنو ماسك ديال الكويفر عاطينا الجرام و سيليسيوس ياك مزيان. ها هي تيتا اكيليبر تيتا انسيا غايتي باش عندنا السيليسيوس حتى شنو كويفر ديال السيليسيوس يعني نخليها منقيسهاش منحتاجش نبدل. نفترض انه في الكويفر عندنا مثلا عندنا الكيلوغرام يعني خاصني نبدل لاماس ونرجع كلشي ديال لاماس كله بالكيلوغرام. هاكا عندنا الكيلوغرام مزيان كلشي واضح كلشي مفهوم. دونك هادي الانسيام تاعنا هي 18 سيليسيوس. دونك صافي دابا اول حاجه قلنا على هاد الكالوريمتري مالها واحد السيستيم ادياباتيك. باش كتبين السيستيم ادياباتيك ندير واحد الخط. السيستيم ادياباتيك يعني كيو يكرا زيرو مكتشونجاش هاد كيو يشونج يكرا زيرو. انا عرفت هاد كيو يكرا زيرو مكتشونجاش يعني مكتشونج هاد الشادو ديال السيستيم ديال الماتير ديالي مكتشونجاش. مقدرش تخرج لي هنا ومقدرش انا ندير معنا واحد المادة ديال الحرارة علاش مقدرش تخرج لي برا حيت كاين جوج فوتحالو هاد الترمومتر اللي كيقيس ليا اش كيقيس ليا تيتا اكيليبر اللي هي يعني الحرارة ديال كتسمى تيتا اكيليبر وكتسمى تيتا فينال. كنت تبنيو شنو كيسميها يعني الحرارة ديال التوازن والحرارة النهائية. مزيان اصلا الحرارة النهائية هي حرارة التوازن. اصلا في النهائية كتوازن كلشي كيولي كلشي متوازن صافي. هنا اجي اش كنديرو حيت الخليط ديالنا كيحاول مثلا بلاص ما كنستناو ديك الساعة ولا ساعتين باش كيدوب هاد الكلاص هذا ويولي ما حتى هو فقط كنتسناو بعض الدقائق فقط صافي. هذا هو الدور ديال الاجداد مزيان. دونك نجي فتحات يعني لاش مابقاش دزنا لو سيستيم هكا علاش بحال قلتي واحد سيستيم فيرمي مزيان. دونك السيستيم هذا اللي كندرسو واحد فيه جو فيه الكلاص وفيه لو يعني كيو ديال الكلاص ياك زائد كيو ديال لو زائد كيو ديال الكالوريمتر ما يساواش إيكالا زيرو مزيان. دابا هاد كيو ديال لو وهاد كيو ديال الكلاص غنحاولو نعرفو شحال كيو ديال لو شحال كتساوي لو كيو ديال الكالوريمتر شحال كتساوي مزيان. اصلا كيو شنو هي كيو بعدا شنو هي سي فوا تي مزيان. هادي كاباسيتي تيرميك قلنا كاباسيتي تيرميك ياك كاباسيتي تيرميك هي سي فوا سي صغيرة فوا شنو ماسي فوا لا ماس. إلا معطاوش هاد الكاباسيتي تيرميك فانت شنو دير في الحالة هادي غدير شنو ماسي في لا ماس صافي. فديما شنو كيعطي مثلا في حالة الكلاص هذا أو عاطينك شنو ماسيف ديالو وعاطينك لا ماس كلاص ديالو مزيان صافي. باش اما الا عطاك كاباسيتي ديال الكلاص راه مغاديش يعطيك لا ماس ديالو يعطيك غير كاباسيتي ديال الكلاص صافي صافي. عطينا فاهمين. دونك اما يعطيك هذا ويعطيك لا ماس اما يعطيك هذا ومغاديش يعطيك لا ماس صافي. دونك غالبا في التمارين كيعطيك هذا وكيزيدك لا ماس حتى هي صافي. دونك تولي هي اش غتولي كيو عفوا كتساوي سي صغيرة لا ماس فوا ام فوا فهاد التمرين هذا
يمشي معانا، على حسب التمرين هو يموت معانا، على حسب التمرين يموت معانا. سير لو شنو كاين سيدي، لو شنو فيه، لو فيه لا شنو مصير ديال لو ياك اللي يسموها يسموها هاهي نقلب عليها يسموها سيزير، هاهي سيزير ولا ماس، هاي لا ماس اكزيرو ياك. الحرارة النهائية أنا شوش كندير في تيت، كندير تي فينا موان تي إنيسيال ياك، ورا داكشي لي غندير هنا غندير تي فينا موان تي إنيسيال صافي. نفس الحاجة لي غندير، غتقولي تيتا فينا شنو هي تيتا فينا؟ هي الحرارة الخليط لي غنوصل ليها الخليط ديالي، هاهي تيتا فينا رمزو ليها هما بتيتا إكيليبر، قبلنا قدرت نرمز تيتا إكيليبر ولا تيتا فينا. غنشوف التمرين شنو عندي هنا، غنشوف التمرين شنو عندي، قالي كان طومباتور تيتا إكيليبر، هما يسموها تيتا إكيليبر، اللي قلتليكم هي تيتا فينا صافي. بلاصة تيتا فينا أنا شنو عندي، عندي تيتا إكيليبر، هاهي غندير تيتا إكيليبر هو تيتا إكيليبر هو تيتا إنيسيال، تيتا إنيسيال هاي الحرارة ديال اللو، طومباتور ديال اللو هاي صافي. استد المجال صافي، ساليت صافي ساليت صافي. دونك نمشيو ديال الكالوريمتر ديال الكالوريمتري هاهي شنو غادي يعطينا لا باس ديالها، لا باس هاهي إبان شالوغ باسيك ديال الكالوريمتري اللي قلنا هو الكويفر، هو أصلا هاد الكالوريمتري خصنا نعمل الكويفر، هاد الكالوريمتري خصنا نعمل الكويفر، يعني خاصنا نتبع على شالوغ ديال الكويفر، شالوغ باسيك ديال الكويفر هاهي اللي هي رمزو ليها بالسي ان صافي. هاهي شالوغ باسيك بالسي ان، دونك إبان هو السي ان ياك. غتقولي هو التمبيراتور ديالها، التمبيراتور نفس الحاجة في علبة، عقلتو على هادشي اللي قلتلكم هنا راه تيطبقوه، هي تيتا إكيليبر ياك، على الأخرى ناقص تيتا إنيسيال، تيتا إنيسيال هي هي الحرارة ديال اللوق اللي كنفع عليها في الأول، يعني ديال الكالوريمتر صافي. يبقى نعملو بهاد الترم هدا حيت كيبان ليا بحال نعملو به. المهم غنمشيو دابا كل ديال الكلاص، دابا ساليت من هنا وهنا غنمشيو دابا كل ديال الكلاص. دونك تبع معايا مزيان، تبع دابا الكلاص هو فاش فيه هاد الستون هذا، فيه زعما اللي خاصك تفهم هذا كل الكلاص. ياك اول حاجه بالنسبه للكلاص غنعرف نوريكم واحد الايميل، هاد الايميل هذا غادي ديال الشورمون ديال الشورمون هاد الايميل ديال تغيير الحاله ديال اللون، حنا نسموها سيدي باش يقول لي علاش ما درناش هادي طومبيراتور ياك. وين الطومبيراتور هي وين هادي شونجمون ديالها، المهم هنا هادي هي زيرو وهنا 100 سيليسيوس ولا 0 سيليسيوس. غتعرفو بس شوف اللو كيولي كلاص إلا كان 0 ولا كان إلا كان على فات اليمين كيولي فابور، يعني كتبخر ليها وهادي هي الحالة ديال ليكيد، هادي الحالة ديال ليكيد مزيان. هادي هي ليطا ديال الكلاص
مزيان. حنا عندنا الكلاص ياك، الكلاص اللي عندنا ياك ها هي الطومبيراتور ديالو ناقص 10، ناقص 10 يعني مزيان. عندنا ناقص 10 هادي هاي غندير مثلا ناقص هادي ناقص 10 هاي ناقص 10. شوف بالنسبة لناقص 10 هادي شوف غيطلع غنزيدو وحدك ياك غتبان معايا مزيان، غيوصلو هنا ياك غيوصلو هنا غنزيدو وحدك غتكون عندنا واحد العشرة ياك، فين وصل هنا غيبقى ياك عاد غيزيد. غتقولي اش غيبقى غنزيد غنزيد هنا كنسموها فيزيون يعني من الكلاص ليكيد كتسمى فيزيون يعني انصهار مزيان. هاد الانصهار اللي كنوقع عليا مثلا فين غيكون هنا ماشي كلشي الماء اللي غيكون هنا، مثلا هاهو انا كل الماء اللي عندي هنا كله كلاصي في هاد الحالة هادي فين وصل هنا غيولي واحد الجزء من الماء غيولي ليا، هاد الجزء من الماء غيولي ليا ليكيد، ولكن الجزء الاخر باقي كلاص غنزيد غنتسنى هاد المدة هادي هي كتسمى هي كل الفيزيون يعني لا شالور ديال الفيزيون. لا شالور لازم باش يصار ليا كلشي ديال الماء، كلشي غيصار ليا غيبقى ميبقاش حتى حاجة غيبقى ليا كلاص، كلشي غيولي ليكيد صافي. فين غيولي ليكيد صافي غنزيد كلشي ليكيد انا كنزيد التمبيراتور ديالو فيه بحال قلتي هنا زيرو كلشي زيرو ليكيد هاهي. فين نزيد هنا غنولي غنزيد التمبيراتور حيت هنا فين نزيد هنا غنزيد التمبيراتور ديالي وغتولي كلشي غنزيد التمبيراتور ديال ليكيد صافي. غنزيد التمبيراتور ديال ليكيد زيد هنا فين غنزيدو هنا غنتسنى عاوتاني واحد شوية. علاش غنتسنى ان داك الماء كله يتبخر ليا. هاد المدة هادي كنسميها بلا شالور كو فابور. هادشي كلشي غتقراو في لا شيمي تيرموشيمي كو دو فابور وصافي. وغنزيد انا كتعني ان كلشي تبخر ليا صافي. في التيرموديناميك مثلا شنو غنخسر هاد جوج حالات بلا اللعبة. في التيرموديناميك غتشوف الحالة الاخرى ديال الفابور مزيان. دونك الكلاص و ليكيد فهمتوها. كيكون عندنا سيدي واحد الكلاص هنا واحد المورسو ديال الكلاص التمبيراتور ناقص 10 عفوا ناقص 10. هاد التمبيراتور ديالها التمبيراتور كنزيدو كيولي ليا بعض الماء اللي مالو اللي بعد الكلاص ولا ليكيد مزيان، ولكن باقي الكلاص الاخر اغلبية الكلاص باقي ما ولاش ليكيد. كنزيدو واحد الكلوفيزيون كنسموها كلوفيزيون ياك هنا كيولي ليا فهاد النقطة كيولي ليا كلشي ليكيد صافي. كيولي ليا كلشي ليكيد تنزل التمبيراتور ديال لو كامل اللي كاين صافي. كتزيد التمبيراتور ديالو صافي مزيان. فهمنا يعني كلو ديال الكلاص كتكون من اش كتكون من كلو ديال الفيزيون اللي هي سي صار لي داك الكلاص داك الجليد كيصار لي صافي زائد كل ديال الكلاص. المهم كل ديال الكلاص اللي كان في اللول صافي توتال سميتو تو باش متخافش ليكم انا صافي. كلاص زائد في المهم سي ديجا نتوما كتبوا هادي ديجا صافي. المهم نشوف دابا ديال الكلاص هو الاول. نشوف دابا الكلو ديال الكلاص شنو هي لا ماس ديال الكلاص فوا سي ديال الكلاص. شنو هو سي ديال الكلاص
غتقولي التمبيراتور ديالي، شوف معايا لاحظ معايا، قيلو التمبيراتور كنقولو التمبيراتور فينال ناقص التمبيراتور انيسيال هي لا ماس ديال الكلاص فوا سي ديال الكلاص. التمبيراتور فينال شنو هي؟ من هذا كله ديال الكلاص ياك، من هنا لهنا ياك. فين التمبيراتور فينال؟ هي التمبيراتور هنا ياك. والتمبيراتور شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو، هاهي كتساوي على زيرو صافي. هي زيرو ناقص اش؟ ناقص 10. هادي مع ناقص هي زائد 10 صافي. فهمتوها؟ ولا نسموها تيتا ديال الكلاس، تيتا ديال الكلاس هو تيتا إذا بلوس تيتا ديال، المهم نسموها موان مع ديك موان صافي. نسخنها موان باش متلفش صافي. حيت تيتا ديال الكلاس هي هادي تيتا ديال الكلاس صافي. علاش خليتها ناقص؟ على نفس القاعدة، تيتا ديال الكلاس هي موان بلوس صافي. راه باين عندنا كي ديال الفيزيون. كي ديال الفيزيون شنو كتساوي بطبيعة الحال هي ام لا ماس ديال اش. بطبيعة الحال غنشوفو هاد النقطة هادي، هاد لاماس ديال اش. تقولي واش لاماس ديال الكلاس ولا لاماس ديال الكلاس ولا لاماس ديال اللي هي ولا لاماس الكلاس. المهم لاماس كلاس ولا لاماس ام ان. هاد لاماس ام ان مثلا حنا خدام في الميبين هذا ياك، كما كتلاحظوا معايا مزيان. انا بالنسبه للفيزيون ياك شوف معايا مزيان وتركز. دونك انا ناقص 10. شوف فاش خدام انا بالنسبه للكو ديال كلاس ياك، كو ديال كلاس انا خدام في لاماس ديال داك المخزو. داك المخزو فاش خدامين يعني لاماس ديال الكلاس، ما خدموش ديك لاماس الاخرى ديال لو. فهمتوا؟ يعني خدام لاماس ديال الكلاس، يعني نخدمو لاماس ديال الكلاس. كل اللي غيتلف غيقول غنخدم ام ان. علاش ام ان؟ حيت رجع له. لا راه داك الكلاس اللي رجع له، يعني الكميه ديال داك الكلاس هي اللي رجعت الماء، ماشي انا ناخذ ديك لاماس الاخرى هي اللي نرجع. فهمتوا؟ حيت كل اللي غلط. المهم ام ديال الكلاس اقول لي وانا مبقاش، حيت كل اللي غادي يسال على هاد النقطه هادي يقول ام ديال الكلاس راه مبقاش كلاس، راه بقى ام. واخا هكاك الكتله ما كتغيرش، واخا ما كتغيرش الكتله. رجعناها كلاس، رجعناها فابور، رجعناها كتغيرش الكتله، كتبقى كيما هي. المهم كتكتب على السي فوا تي تي. السي شنو هي؟ كاباسيتي تيرميك، و تي تي هي فارياسيون دو تمبيراتور. انت مزيان دابا دابا تبع معايا مزيان. الوغ عندنا مشكل في التيتي. علاش هاد التيتي؟ حيت التيتي واش نقولو زيرو ناقص زيرو ميمكنش، حيت فيزيون كيبقى ستابل، كتبقى عند زيرو كتبقى زيرو مزيان. دونك كيفاش كتكتب على لا ماس فوا شالور ماسيك فوا تيتي مزيان. ها البروبليم الاول اللي هو تيتي كما قلت لكم هنا كتبقى التمبيراتور ستابل ياك. علاش كتبقى ستابل؟ حيت هاديك الفيزيون شنو الدور ديالها؟ هو انه ديك مثلا المهم ديك الفوزيون كتعني زعما داك الماء اللي باقي ما تحولش للكلا، ما تحولش الماء غيتحول لي. حيت في كونستون زيرو ما كيتحولش. كلشي الماء كيتحول ليكيد، لا كيبقى واحد الكميه ما تحولش ليكيد. يعني كان خاصنا نحولو كلشي ليكيد. يعني ديك كو ديال الفيزون كتعني انه كتعني زعما كتعني خاصو يتحول ليا كلشي هذاك، ميبقاش ليا حتى قطره ديال الكلاص ولا شحال بحال. المهم كي كتساوي ام ديال ال اف شنو هي كي بحال قلتي الجمع ديال سي و تي تي، هذيك ال اف كنرمزو لها بال اف. المهم كو ديال الفيزيون هي ام ديال الكلاص فوا هو معامل ديال الفيزيون اللي هو ال اف صافي. دونك غنكتبو كو ديال الفيزيون شنو هي لا ماس فوا الفيزيون. دونك شي ساهل ماش حاجة صعيبة.
كي ديال الاخر كي ديال كلاس فكتساوي هي ناقص ام. المهم سمحولي حد ما بانش هنا في هاد الفيديو هذا راه كتبناها ديجا، راه هي هاديك هي ام كلاس كتساوي ام ديال كلاس مو سي ديال كلاس تيتا فينال، هي هاديك. المهم ديال كلاس سي كلاس فوا تيتا فينال، تيتا ديال الكلاس عفوا. هادشي كلشي كيساوي زيرو، حيت علاش؟ حيت كتساوي حيت عندنا سيستيم ادياباتيك صافي. هادشي اللي كاين الدراري. المهم غنعملو بهاد تيتا ايكيليبر موان تيتا انيسيال حيت عندنا كعامل مشترك. دونك تيتا ايكيليبر غنعملو بداك العامل المشترك لان تيتا ايكيليبر موان تيتا انيسيال عامل لي اش؟ عامل لي سي زيرو هي شالور ماسيف في لاماس زائد لاماس فوا شالور ماسيف بطبيعة الحال زائد ام ديال كلاس فوا الكوفيسيون ديال الفيسيون زائد موا ديال لاماس كلاس فوا سي ديال كلاس شالور ماسيف ديال كلاس هو تومبيراتور ديال كلاس. مزيان صافي. هادشي كيكالا زيرو صافي. دابا الا بغيت نخرج هاد تيتا ايكيليبر لاحظوا معايا، الا بغيت نخرج هاد تيتا ايكيليبر شنو غندير؟ غنشر هاد تيتا ايكيليبر ونحاول نعمل بتيتا ايكيليبر صافي. نحاول فقط نشرها ونعمل بها. التمرين دابا طلب مني انا خرج تيتا ايكيليبر، فهمتوا؟ هاد تيتا ايكيليبر خاصني نخرجها دابا، غير تبع معايا وصافي. حيت كاين اللي وقف يقول كيفاش نخرج تيتا ايكيليبر. هاهي شنو غنديرو؟ غنضربو غنشرو ونحاول نعملو بها. المهم نكملو. دونك تيتا ايكيليبر فيها نضرب فيها دابا تولي تيتا ايكيليبر سي زيرو إلى شالور ماسيف فوا ماس زائد تيتا ايكيليبر فوا ام ان فوا سي ان موان تيتا انيسيال سي زيرو فوا ماس زيرو فوا سي ان. المهم نتوما الحساب راه كتعرفو ليه، زائد اش؟ زائد ناقص عفوا ماشي زائد، ناقص تيتا اي فوا ام ان فوا سي ان زائد اش؟ زائد ام ديال كلاس فوا ال فيزيون ناقص ام ديال كلاس سي كلاس تيتا كلاس ايكرا زيرو. المهم غنحاول نعمل تيتا ايكيليبر كما قلت لكم حيت هي اللي باغيين نخرجوها. شوفوا ديما داك المعامل اللي باغي اللي ما عندناش في ليكزيرسيس هو اللي غيكون يقول لك قلبوا عليه باش تعرف انت داك المعامل. باش تعرف داك المعامل اللي غيقول يخرجوه هو انت ديجا تكون عارف. مثلا اي حاجه عطاوها لك، مثلا تفترض انه اي حاجه عطاوها لك مثلا واحد كان عندك سوليد زائد سوليد، يعني خاص داك السوليد الاول يكون عندك لاماس ديالو ويكون عندك شالور ماسك ديالو وخاص يكون عندك التمبيراتور ديالو، فهمتوا؟ ويكونوا يعطوك تمبيراتور اكيليبر تيتا فينال تمبيراتور فينال مزيان. المهم هنا الحساب عالي جدا مكانش شي حاجة. دونك تيتا انيسيال سي زيرو ام زيرو ناقص تيتا اي المهم ام ان سي ان. المهم انا عملنا بتيتا انيسيال زائد ام ديال كلاس في الفيزيون ناقص ام سي زيرو سي ديال كلاس في ام ديال كلاس فوا تيتا ديال كلاس ايكال زيرو صافي. المهم نحاول باغيين حنا تيتا ايكيليبر ياك، يعني اش غنحاول نخرج تيتا ايكيليبر، غنحاول نخرج تيتا ايكيليبر وصافي وندير واحد الخط بحال هذا ونحاول نجيب داكشي للطرف الاخر. تولي عندي اش تيتا انيسيال سي زيرو ام زيرو بلس ام بلس ام ان فوا سي ان عام زائد ناقص تولي ناقص عفوا حتى نرجع للطرف الاخر تولي ناقص ام ديال كلاس في الفيزيون زائد ام ديال كلاس سي زيرو ديال الكلاس اللي ناقص رجع زائد حيت تحولنا للطرف الاخر وداكشي اللي كنضرب في التيتا ايكيليبر يكون هو المقام ديالنا وصافي. والتمرين هو خرج لينا ونتمنى له التمرين يعجبكم وحاولوا تبارطاجيو مع صاحبكم صحاباتكم وصحابكم. وهذا هو التمرين حيت وخرجنا ديجا التمرين هذا والتمرين هو اللي باقي نخرجو في فيديو صحاب.